معكم طباخ سيدي. اليوم ان شاء الله نقدم لكم كفته ديال الطون، وغنديرها بشويه على الفحم. تنحتاجها الطون رقدتو في الماء تتحيد الدم ديالو، وكنحطو طريفات صغار. تنحتاج الحامض المرقد مسير، الشحمه هذه كانت عندي كونجلي حكيتها، سميتو معلقه ديال القزبور، شويه د الملحه، التحميره، الزعتر، الثومه حكيتها، شويه ديال السودانيه، شويه ديال الكمون. وتنحتاج الربيع الا قررتو والبصله. دابا غنطحن سميتو الطون، ومن بعد غنعرك كلشي بالجبر. تنستفوهم درتهم بحال همبرغر صغار، فوالا، وما يطيبوش بزاف. شويه ديال الصاد وتقلبو دقيقه بدقيقه، دقيقه هنا ودقيقه من الجهه الاخرى. ديالي ها هو التشواليه كيجي هائل يجربوه. درتو اكومباني، درتو بالراتاتوي ديال لوبيرجين، ديال زعلوك ديال الدنجال، والسلطه ديال البومدوتير ديال البطاطا، ودرت البيطرا حتى هي خلطتها بالمعدنوس، شويه د البزار والمطارد، بالصحه والراحه.